السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذنا الأعزاء، بما أن هذه الفترة فترة مراجعة واختبارات، حضرنا لكم بعض النماذج لمواضيع مختلفة في عدة مواد، من بينها الرياضيات اللي راح نشوف نموذج اليوم اللي هو اختبار الفصل الأول في مادة الرياضيات. لدينا هنا 4 تمارين بالإضافة إلى الوضعية الإدماجية. بعض من هذه التمارين يقدر الطفل يلقاها نهار الاختبار، يوم الاختبار يلقى نفس هذه التمارين أو تشبهها. إذا حل هذه التمارين بطريقة صحيحة وخدم فيه، يمكن له يخدم نهار الاختبار إن شاء الله. نبدأ مباشرة على بركة الله. بالنسبة للتمرين الأول لدينا هنا السؤال. إذا فهم السؤال هو نصف الجواب، لذلك الطفل لما الأستاذة تبدأ تقرأ له في السؤال لازم يركز معاها، وإذا ما فهمش يطلب من الأستاذة أن تعيد له إلى للمرة الثانية أو الثالثة. لما يفهم التعليمة يقدر أنه يجاوب صحيح. رتب الأعداد التالية ترتيبا تصاعديا. بالنسبة للترتيب التصاعدي نبدأ من الأصغر للأكبر. هذا الطفل ولا التلميذ لازم يحفظها، أنه ترتيب تصاعدي من الأصغر إلى الأكبر، مثل ما نصعد في السلالم كما احنا نقولوا الدرج، من الأسفل إلى أعلى. إذا بالنسبة لهذا التمرين التلميذ لازم يكون حافظ ترتيب الأعداد باش يقدر يخدم. مثلا هنا الأصغر عدد الأولى نروح نشوفوا إذا كان هناك أعداد فيها وحدات فقط لا توجد عشرات، هنا التلميذ لازم يكون فاهم معنى الوحدات ومعنى العشرات باش يقدر يحل هذا التمرين. إذا لدينا هنا نبحثوا على العدد الذي فيه وحدات فقط، أي العدد الذي فيه وحدات فقط مكون من رقم واحد وليس رقمان. هنا العدد لدينا عدد واحد اللي هو 5. إذا 5 هو أصغر عدد. إذا أكتب رقم 5 هو الأول، نكتبه هنا رقم 5. إذا 5 أصغر عدد باش ما يتخلط من بعد. إذا نعاود نكرر نكتب 5 نفس العدد. إذا نضعه هنا شرطا أني كتبته. بعد 5 نروحوا لا يوجد عدد آخر فيه رقم واحد فقط، كل الأعداد مكونة من رقمين. إذا ماذا أفعل؟ نبدأ نشوف في العشرات. إذا أقارن بالعشرات، كل الأعداد التي فيها عشرات ناخذها ونقارن بينها. إذا ما هي؟ لدينا 12 81 24 63 27. هل يوجد عدد فيه عشرات ورقم عشراته واحد؟ يوجد واحد فقط اللي هو 12. إذا مباشرة 12 هو ثاني رقم بعد 5. أشطب على 12. بعدها أبحث عن العدد الذي رقم عشراته 2. هل يوجد؟ نعم. كم يوجد؟ يوجد لدينا 2. لدينا 24 و 27. بعدها أنتقل مباشرة إلى رقم الوحدات. الوحدات هنا لدينا 4 وهنا 7. من الأصغر 7 أم 4؟ 4 أصغر من 7. إذا أضع 24 وبعدها أشطب وأضع 27 وأشطب هنا 27. أنتقل إلى العدد الذي رقم عشراته 3. هل يوجد؟ لا يوجد. ثم أبحث عن العدد الذي رقم عشراته 4. لا يوجد. 5 لا يوجد. 6 لدينا 6. كم لدينا؟ لدينا واحد فقط. إذا مباشرة 63 هو. بعدها أنتقل إلى 7 لا يوجد. 8 إذا آخر يوجد. أشطب على 63 لدينا 81. 81 إذا هو أكبر عدد وأشطب عليه. هكذا شطبت على كل الأعداد. إذا أنهيت تمريني الأول وتحصلت على نقطة ونصف. أنتقل إلى التمرين الثاني. هنا بالنسبة للتمرين الثاني مطلوب مني ضع الرمز المناسب. هناك 3 رموز: أكبر، يساوي، أصغر. هنا الطفل بالنسبة ليساوي ما عندهش مشكلة، عنده مشكلة في أصغر ويساوي. أغلب الأطفال راهم يغلطوا. إذا بالنسبة لأكبر، أكبر يكون يشوف في جهة اليسار، الفم تاعه الفم محلول في جهة اليسار، لازم نحفظها الابن تاعي أو تلميذي. وأصغر رمز أصغر يشوف في جهة اليمين، فمه محلول في جهة اليمين. أو نضع نقطة للعدد الأصغر ونقطة للعدد الأكبر كما سنفعل الآن. إذا بالنسبة لهذا التمرين عند مقارنة عددين لوضع الرمز كذلك نشوف إذا كان العدد تاعي متكون من رقم واحد كما سنلاحظ في المثال الثاني،
أو من رقمين. ننظر هنا لدينا 36 و20. 36 و20 كلاهما الرقمين على اليمين واليسار مكون من العدد مكون من رقمين، العددين هنا مكونين من رقمين. إذا ننظر إلى العشرات، ليس الوحدات في اليمين بل العشرات في اليسار. نشوفوا هنا في اليسار. إذا لدينا هنا 3 و2. من الأكبر 3 أم 2؟ 3. إذا نعطي 3 نقطتين هنا، و2 نعطيها نقطة واحدة، نعطيها نقطتين ونقطة واحدة وأربط. هنا لدينا هكذا الرمز، هنا أكبر. 36 أكبر من 20. المثال الثاني لدينا هنا 5 و19. 5 عدد مكون من رقم واحد، و19 من رقمين. مباشرة 5 هو الأصغر، إذا نعطيه نقطة، و19 نعطيها نقطتين وأربط هكذا. إذا 5 أصغر، نقراوها من اليسار إلى اليمين وليس من اليمين إلى اليسار. لما يكون عندنا رمز نقراو من اليسار إلى اليمين، عكس الكتابة لما تكون عندنا كتابة أصغر أو أكبر من نقراوها من اليمين إلى اليسار. لازم الطفل تاعي يفهم هذا الشيء. إذا 5 أصغر من 19. بالنسبة للعددين التالي هنا الثالث لدينا 89 و 98، نفس الأعداد ولكن مقلوبة. هنا لدينا 8 في العشرات وهنا 9، الوحدات هنا لدينا 9 وهنا لدينا 8. إذا أقارن. هنا بعض الأطفال كيشوفوا 89 و 98 يفهموها أنها نفس العدد ويديروا تساوي. خطأ، لازم نشوف العشرات. عشرات هنا لدينا 8 وفي جهة اليمين لدينا 9. إذا 8 أصغر من 9 نعطيه نقطة، و9 أعطيه نقطتين وأربط. لدينا هنا أصغر، رمز أصغر. بالنسبة للعدد الرابع والأخير لدينا 54 54. بالنسبة للعشرات هنا لدي 5 والعدد الثاني 5. إذا ننتقل إلى الوحدات، نروح نشوفوا الوحدات. الوحدات لدينا 4 نفسها، إذا عدد متساوي. التلميذ الذكي راح مباشرة يقول لك متساوي، أما التلميذ اللي شوية ناقص في الرياضيات معليش يشوف العشرات وبعدها يشوف الوحدات، إذا ويدير تساوي، وهكذا يتحصل على نقطتين. نحو للتمرين الثالث لدينا أكمل ما يلي. هنا لدينا عدد راح نفكوه وحدات وعشرات كتابة. لدينا 70. 70 كم فيها من وحدات؟ فيها الصفر. نشوفوا هنا الوحدات على اليمين. ننظر هنا الوحدات على اليمين لدي صفر، أكتب صفر ولا أكتب 7. 7 هي العشرات. جيد. 7 وحدات و 7 وحدات 7 صفر وحدات و7 عشرات. العدد الثاني لدينا 36، ولكن لازم حنا نشوف التلميذ لاقي يكون ذكي. لدينا هنا دارونا وحدات عشرات، اما العدد الثاني دارونا عشرات ووحدات. العشرات سبقوها لنا، ما يلقش. لازم الطفل كان اللي حافظ الرياضيات لا تحفظ تفهم يدير 6 عشرات، هنا راه خطأ وتروح له نصف نقطة. حاجة تافهة تروح له عليها تروح له عليها نصف نقطة. لدينا عشرات، إذا نروح نشوف مرتبة العشرات اللي هي 3 في اليسار. إذا أكتب 3 عشرات ولا أكتب 6. أغلب الأطفال يديروا خطأ هنا. لماذا؟ ما يقراوش الكلمات، ما يركزوش في الكلمات، مباشرة يكتب 6 هنا، تعود يكتب 6 و3 هنا. لا، طلبوا مني العشرات. إذا نشوف اليسار، والوحدات هنا 6. نشوف اليمين 6 وحدات. هذه نركز فيها مليح على الأطفال. 59 كذلك لدي 59. لدي هنا 9 وحدات، لا أكتبها هنا، أكتبها هنا 5 عشرات، مرتبة العشرات 5. و9 أكتبها هنا لأنها وحدات. لدينا هنا وحدات. العدد الأخير لدينا 44. إذا لدينا 4 وحدات هنا، مكاش مشكل. 4 وحدات و4 عشرات. وحتى إذا قلبت هنا في 44 ما راحش يغلط، حتى وإذا الطفل كتب مباشرة هنا 4 وحدات 4 عشرات. 55 نفس الشيء. 66 لأنها نفس الرقم يتكرر. وبهكذا نكون تحصلت على نقطتين. إذا نشوف التمرين الرابع. التمرين الرابع اكتب الأعداد بالأرقام أو بالحروف. بالنسبة للأرقام أغلب الأطفال ما يخطئوش فيه، لكن بالحروف الأطفال يغلطوا بزاف فيه. إذا هنا لازم نتعود بالتكرار، نكتب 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 ونراجع. ما لازمش آخر لحظة أني نراجع فيها الرقم الأول ونكون نعرف نكتب الحروف، نكون متمكن من الحروف. إذا لدينا هنا 73 مباشرة، 3 في الوحدات و7 في العشرات. 51 طلبوا مني نكتبه، عطاوني العدد نكتبه بالحروف.
هنا الطفل لازم يكون متمكن كما قلنا من الحروف. نكتب واحد، يلا نشكلها واحد، و لازم نكتب و خمسون، إذا 51 هكذا، ونشكلها وتكون واضحة الكتابة. ما نلصقش الحروف وما الأستاذة ما تعرفش ما تقدرش تقراها وتروح لي نصف نقطة. هكذا لازم واضحة وكبيرة وتبان. ثالثا 42، لدينا 42، نكتب 2 في الوحدات و4 في العشرات، نكتبها واضحة وكبيرة هكذا. 99 نكتبها بالحروف، إذا 9 نكتبها واضحة، نشكلها، ماشي نكتب ما نقول بعد نشكل وننسى التشكيل، لا. 9 وهي الربط. 90 إذا 99 وندي هكا نقطتين. بالنسبة أخيرا الوضعية الإدماجية، لدينا هنا كان عند سعاد 65 قريصة، اشترت 33 قريصة. كان عندها 65، اشترت معناتها ضافت زادت 33 قريصة جديدة. كم أصبح عند سعاد من قريصة؟ هنا بالنسبة هنايا لدينا كم أصبح. لما نشوف السؤال كم أصبح معناتها زاد مباشرة، هنا نسطر عليها مباشرة، نديرو عملية الزائد، عملية الإضافة الزائد. إذا 65 نكتبها عموديا، 65 زائد 33 ونضع رمز زائد. هنا نضع تساوي، إذا ونحسب 5 زائد 3 تساوي 8. كيفاش نقدر ندير 5 في رأسي و3 في يدي؟ 5 في رأسي و3 في يدي. 5 في رأسي 3 في يدي، 5 6 7 8. أو بالخشيبات نرسم 5 1 2 3 4 5 ونضيف لهم 3 1 2 3 ونحسب 1 2 3 4 5 6 7 8. جيد. 6 زائد 3 كذلك ندير 6 في راسي و3 في يدي. إذا 6 7 8 9. إذا 9. أو نحسب 1 2 3 4 5 6 ونضيف لها 3 1 2 3 ونحسب 1 2 3 4 5 6 7 8 9. إذا لدينا 98. الجواب نروح هنا نكتب 65 في اليسار، ما نبداش في اليمين، نبدا في اليسار، ما نديرش في اليمين، ندير في اليسار ونبدا. إذا 65 زائد إذا كما قلنا نضع 65 زائد 33 تساوي 98. إذا عملية عمودية بعدها عملية أفقية. وهنا أصبح بعض الأطفال ينسوا هنا الإجابة، تروح لهم 0.25 نقطة أو نصف نقطة. أصبح عند سعاد لدينا 98. أكتب 98 قريصة، وبهذا نكون تحصلت على 2.5. إذا وهكذا أخذت هنا 1.5 2. لدينا هنا 8 ثالث 2. لدينا التمرين الرابع 2 نقطتان. والوضعية الإدماجية كذلك أخذ عليها 2.5 نقطة، وبهذا تحصلت على نقطة كاملة اللي هي 10 على 10 بإذن الله. نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذا النموذج تاع الاختبار الفصل الاول، النموذج الاول، وراح نحطوا نماذج اخرى في الايام القادمه ان شاء الله.